سلام، معكم مصطفى المداوي عضو فريق سيم سوفت. اليوم ان شاء الله غنحاول نهضر لكم واحد الصور طريقه التعامل مع واحد اللوجيسيال خاص بعمليه تقسيم الهارد ديسك وعمليه الزياده ديال حجم الهارد ديسك. هذا اللوجيسيال هذا سميتو مينيتور بارتيسيون ويزارد هوم اديسيون فيرسيون 7.1. هذا اللوجيسيال هذا تيقوم بعمليه خاصه باي مجموعه من الحوايج خاصه بالديسك ديال او الهارد ديسك. باش نكونوا عارفين هو ان هذا اللوجيسيال هذا خاص بعمليه مجموعه من الخصائص بزاف ديال لي زوبيراسيون تيقوم بها. من هذه يدير عمليه الفورماتاج، من يدير عمليه المسح، من يدير عمليه تحويل واحد الحجم او تحويل واحد المجموعه من البيانات داخل واحد ديسك دور، انه كيقوم بعمليه تصغير الحجم، تيقوم عاوتاني كذلك بنسخ ولصق ديسك دور في واحد ديسك دور واحد اخر. كذلك يقوم بعمليه اعاده تسميه الليبل اللي كنسميو حنا السميه. دونك حنا مثلا باش كنعرفوا حنا ديسك لوكال سي وديسك لوكال دي راه ممكن نبدلوا السميه ديالها. فهاد اللوجيسيال هذا تيقوم بعمليه تسميه ديال الليبل والليبل. هاد السميه كتكون عن طريق كيفاش كنعرفوها غير ملي كنديروا عمليه الفورماتاج كتكون السميه ديالها. وكيقوم ايضا كذلك بعمليه اكسبلور بارتيشن اللي تيحاول يعرف شنو عندك في الديسك ديال تيحلو. وكيقوم بعمليه هايد بارتيشن تيبقى يخبيه، ما يبقاش يبان لك في ديسك لوكال سي. مثلا بغيتي تخبي ديسك لوكال سي، تخبي ديسك لوكال دي، تخبي اي ديسك دو ممكن تخبيه وما يبقاش يبان. وبهذا اللوجيسيال هذا تيقوم مجموعه من الحوايج غادي نحاولوا نكتشفوهم مع بعضياتنا. تابعوا معنا والدرس. اوكي، بسم الله نبداو. عندنا هنا اللوجيسيال هذا سميتو مينيتور بارتيسيون ويزارد هوم اديسيون فيرسيون 7.1. هذا اللوجيسيال هذا تيقوم بعمليه. دونك غنشوفوا هنا عندي هنا جوج ديال ديسك دور. عندي واحد الديسك دور هنايا فيه تقريبا 300 جيجا، وعندي هنا ديسك دور تقريبا فيه 150 جيجا بايت. دونك هذا اللوجيسيال هذا الديسك دور هذا بجوج غنحاول نعرفوا. ما غاديش نقوم بعمليه التقسيم ديالو لانه انا اصلا ديجا خدام به، ولكن ممكن نقدر ندير لكم عمليه تقسيم فقط لهذا الديسك دور هذا اللي تشوفوه معايا. اوكي نبداو. دونك باش نبداو انه مثلا جا واحد يسولك كيقول لك الا بغيت نقسم الديسك دور ديالي، مثلا نقسم الديسك دور ديالو، ممكن نديرو عمليه تقسيم بهذا اللوجيسيال هذا مينيتور بارتيسيون ويزارد. دونك غادي نديرو فسهله. غادي نجي غندير غير نسيليكسيوني وحده مره وحده بحال هكا. من بعد غادي نمشي انا عندي هنا بزاف اختيارات. عندي موف ريسايز ميرج ديليت فورما كابي ليبل بروبرتيز. بزاف ديال الحوايج حنا غادي نحاولوا نعرفوهم على حده. دونك غنبداو بهذا موف ريسايز. هذا موف ريسايز شنو كيدير؟ تيقوم بعمليه ديال تصغير الحجم. مثلا بغينا نخرجوا مثلا عندنا هاد الديسك ديال هذا شحال فيه، هاد الديسك ديال هذا شنو فيه شحال فيه 150 جيجا بايت. دونك حنا بغينا نقصو منه. مثلا بغينا نديرو 150 جيجا بايت وبغينا نخرجوا مثلا منه شي 20 جيجا بايت. مثلا عندي 150 هنا جيجا وبغيت نخرج منه 20 جيجا. مثلا بغيت نقسمو على جوج. اذا شكي غادي ندير؟ اذا ملي تنجي انايا بحال هكا تنحز تنجليسي نحط لا سوري هكا. من بعد تنمشي لهذا الاوبسيون هذا موف ريسايز وكنقوم بعمليه ازاحه. لا لاحظوا معايا هنا في هذا البلاصه هذا كيتبدل الرقم. دونك غادي نمشيو غنبقاو من هنا نقوموا بهذه العمليه هذه. فوالا انا كنتحكم بكاع المسائل اللي بغيت. دونك هنا تيقول لك عندك 150 جيجا. من بعد ملي غتكحوز غتنقص غدا وكتنقص حتى كتولي 87 جيجا. من بعد كتولي عندي هنا كتولي بارتيشن سايز. هنا عطيني شحال عندي تقريبا 90 جيجا. وعندي هنا الوكيت سبيس افتر، يعني من بعد ملي درت عمليه ديال ريسايز شوف حنا عطاني تقريبا 62 او 63 جيجا بايت. دونك من بعد دابا انا بغيت نقسم هذا الديسك ديال هذا غنقسمو غيولي عندي 90 جيجا بايت. وعندي واحد ديسك ديال اخر غيولي فيه 63 جيجا بايت. دونك انا درت مثلا كانت هكا، درت ليه هكا غنورك على اوكي. انفو انا غنورك على اوكي غيعطيني هاد البارتيسيون هادي تيقول لي راه الوكيتد. دونك انا غنقص هذا كيقول لي راه الوكيتد. غنورك عاوتاني على هذا وغنمشي لهنا نيشان وغندير كريت وغندير السميه. الا بغيت ندير السميه عندي المساله اختياريه. هنا كريت از لوجيكال او بريماري من الاحسن. هنا هاد اللوجيكال بريماري ديال هاد اللوجيكال بريماري تناخذوها فقط في عمليه الا كان هاد الديسك دور خاص بالسيستم بريماري، يعني تيكون عنده علاقه مع البوت، يعني الاقلاع من السيستم. دونك من هنا كنعزلو ديك الساعه بريماري. اما الا كان عندنا ديسك دور فقط غير ديال التخزين
حنا بغينا نديرو مثلا عندنا واحد عندنا مثلا ديسك لوكال سي، وبغينا نديرو نقسموه على جوج، نقسمو مثلا على جوج. دونك بغينا نقسموه على جوج، كنديرو الاول مثلا فيه عندنا الديسك دور في المجموع فيه 500 جيجا ياك، وبغينا نقسموه على جوج غتولي عندي 250 250. 250 الاولى جا السيستم غيكون اكيد غيكون هو بريماري عادي، و 250 جيجا بايت الثانيه من الاحسن نديرها لوجيكال لانه غادي يكون فقط لتخزين البيانات، غيكون ديسك لوكال سي غيولي عندنا ديسك لوكال دي. اوكي نديرو هنا لوجيكال، من بعد غنوريك على اوكي فوالا ولات عندي هنا ولا عندي هنا. اذا هما ولاو عندي جوج لي بارتيسيون مزيان، هنا ولاو عندي جوج لي بارتيسيون. ملي كندير بهاد العمليه التقسيم دابا ساهله دغيا درتها، ملي كنديرو هاد العمليه التقسيم باش نديرو ابلي يعني باش نعطيوه الصلاحيه الكامله انه يدير صافي مزيان داكشي دير داكشي. اش غادي يدير؟ غنوريكو على هاد البوطون هادي هنا ابلي. اين فوا نوريك على ابلي غيقول لي ابلي بيندنت تشينج، المهم بغا يبدا يدير تيقول لك هنا في الميساج تيقول لك واش انت غادي تكون مسؤول على هاد العمليه هادي، وانه اين فوا انك تبارك على ياس يعني كاع داكشي التغييرات اللي قمتي بها عملي على مستوى الدستور غادي يتحقق وغادي يدار وغيولي على ارض الواقع. دونك انا ديك الساعه الدستور ديالي ما بغيتش نقسمو، انا غير بغيت نشرح لكم به داكشي علاش غادي ندير انا نو. في حالتكم نتوما غديروا اكيد غديروا ياس، من بعد ما ديروا ياس غديروا عمليه الغوديماراج ريستارت ديال البيسي، تطفيوه وتعاودوا تشعلوا البيسي، وغادي يكون ديك الساعه الديسكتور قام مع باليه التقسيم. دونك غنديروا حنا نو، نديروا عاوتاني اندو المهم رجعتو. دونك هنا غنمشي لهاد البلاصه هذا لهنايا، هنا عندي موف ريسايز درناها طلعت لينا، عندنا هنا ميرج، هنا ميرج the functions not supported by اوكي بلا ما نمشيو لهذه لانه اصلا هذا فقط النسخه مجانيه يعني ماشي يعني غير فقط هي هوم ايديسيون يعني فقط غير الاستعمال المنزلي. دونك عندنا هنا ديليت، هنا الا بغيت ندير عمليه ديليت، الا بغيت ندير انا دابا هذا ديليت غندير فانا ندير مثلا ابلي، اي عمليه كنديرها من هنا، اي عمليه من هاد لي زوبسيون اللي عندي في هاد الموني كله ينفو انا نديرو خصني ندير ابلي باش يدير عمليه ديال باش يتحقق باش تيقول لك فقط هو شنو تيدير، هو تيجي تيقول لك قبل ومن بعد شو كيداير الا بغيتيه راه غادي يدار. دونك انا من ديك الساعه ما باغيش ندير ديليت للديسك ديالي، دونك الا بغيت ندير ديليت اش كندير؟ كنوريك على ديليت ابلي، غيقول لي يس ولا نو، نقولوا يس وانا درت ليه عمليه ديال سوبريم مزيان. غندير هكا اوكي. شنو عندي هنا؟ ديليت عندي هنا فورما، انا الا بغيت ندير عمليه الفورماتاج، هنا الا بغيت ندير كوبي يعني ندير نسخ ولا لصق ديال الديسك دور، هنا ليبل الا بغيت ندير عمليه ديال التسميه نسميها شي سميه ما تكون مثلا شي سميه فوالا كتكون السميه بحال هذا الشكل فوالا انا سميت. عاوتاني عندي هنا بروبريتيز، هنا بروبريتيز هذا شنو هو؟ تيقوم بعملية فقط تعطيك المعلومات بارتيشن انفو شنو شحال عندك ديال الاستعمال مسائل اللي عندها علاقه غير مع المعلومات الخاصه بالديسك ديال اوكي. عاوتاني عندنا هنا ويزارد، هنا كابي ديسك ويزارد، هنا دي زوبسيون، هنا هاد لي زوبسيون هادو اللي تهضروا عليهم حنا دابا هادو دي زوبسيون فقط بروفيسيونيل، ما يمكنناش نقولوا كابي بارتيشن ويزارد لان هادي فيها بزاف ديال لي زوبسيون. هنا تنحتاجوها فقط الا كان عندنا مثلا ديسك دور ومثلا عندي ديسك دور وبغيت نكوبي هذاك الشيء اللي عندي في هذاك الديسك دور نكوبي في هذا الديسك اللي عندي دابا اللي مبرونشي. من هذا لوبسيون هذا كيمكن لي انني ندير عمليه كوبي او نسخ ديال مجموعه من المعلومات. اذا تيقول لك هنا في الاول تعطيك سورس ديفايس must be a partition يعني خاصو يكون هكا مثلا. من بعد انني غندير دابا نيكست مزيان، ملي غادي ندير انا دابا نيكست غيقول لي destination must be an allocated space يعني غيكون في واحد البلاصه اللي allocated تكون بحال هذا الشكل مثلا، ولا واحد الاسباس اللي درت ليها عمليه ديليت تكون allocated space. كيفاش كتكون allocated space كتكون بحال هكا مثلا. هنا شنو عندي هنا اش ان تي اف اس 149 جيجا بايت يوزد 19%. مزيان.
دونك هنا تعطيني هنا يعني راه بلا هذا الديسكودير هذا يوزابل يعني مستعمل. اش غادي نديرو حنا باش تشوفوا اللوكيتد فين كيكون؟ اون فوا انا غندير دابا هنا، شوف شنو عطاني اللوكيتد، نعاودو شوفوا تعرفوا معايا. دونك اللوكيتد هو ليسباس اللي هو سيبريم، يعني اللوكيتد يعني غير معرف، غير ما عندوش بلاصتو، يعني ما باينش اصلا. يعني اللوكيتد تيكون ما باينش اصلا. الا قلنا مثلا اللوكيتد يعني راه ما باينش، يعني ما مستعملش، يعني ما ظاهرش على مستوى البوست ترافاي، ما يعني بزاف الحوايج. دونك خاصنا ضروري نديرو اللوكيتد. ولا بغيت انني مثلا نحولو من اللوكيتد نحولو لهذا الموقع يولي باين، ايفو مثلا هذا اللوكيشن، خاصني نورك على كريت من بعد ندير اوكي، مثلا ندير اوكي فوالا. ما كيبقاش اللوكيشن، كيولي 8 ميجا بايت يوزد. تعطيك معلومات بلي هو راه ممكن يولي اللوكيشن. اوكي. شنو عاوتاني عندنا هنا في لي زوبسيون؟ عندنا هنا اوكي شنو عندنا عاوتاني؟ فورمال هنا هايد بارتيسيون، هنا هايد بارتيشن. هاد هايد بارتيشن شنو عندنا فيه؟ ينفو انني دابا الا وركت على هايد بارتيشن ودرت انا عمليه ابلي، التقدير ما غيوليش يبان ليا في البوست ترافاي، وما غيبانش كاع مره، غيولي كيبان ليا فقط عن طريق هذا البرنامج او اي برنامج يقوم بعمليه الصيانه ديال الهارد ديسك. يعني هاد اللوجيسيال هذا تيقوم من ضمن او المجال اللي هو اللي كنهضروا عليه حنا، مجال ديال صيانه الهارد ديسك. اذا هذا هو البرنامج اللي كيقوم بعمليه الهارد، صيانه ديال الهارد ديسك. اوكي هنا عاوتاني كاين سيت بارتيشن از بريماري. هنا نو هنا عاوتاني واحد هنا كاين عاوتاني هنا الا درنا سيت بارتيشن از بريماري، يعني الا كان هو السيستم مثلا جينا بغينا درنا عندنا واحد ديسك ودرنا وفيه السيستم ولكن ما كيبوتيش، يعني ما كيطلعش لينا في البوت. اذا اش غادي نديرو؟ تنحاولوا اول حاجه تنديرو ديال التجابر المسائل، وكنجيو من هنا وكنديرو سيت بارتيشن از بريماري باش يطلع لنا الديسك باش يولي عاوتاني. او الا كنا بغينا نديرو ليه لانستالاسيون ديال السيستم، ما يمكنليش دابا الا جينا بغينا نديرو ليه لانستالاسيون ديال السيستم عن طريق، كاين اللي تيبغي يدير ليه لانستالاسيون ديال السيستم من جوج طرق. مثلا كاين اللي كيبغي يدير الانستالاسيون ديال السيستم من هنا من السيستم، هو السيستم شاعل ويدير عليه السيستم فوق منه. اذا خاص ضروري يكون هذا بريماري باش يديتيكتر مع باش داك الانستالاسيون ديال السيستم يعرفو. اذا هاد البريماري مهم وفيه بزاف ديال الهضره بزاف. دونك غنحاولوا نعرفوا. وعندنا هنا تشينج سيريال نمبر، تشينج بارتيشن تايب اي تي، المهم هادشي كله عنده علاقه فقط. اذا اللي غنهضروا حاليا فقط هي طريقه عمليه تقسيم الهارد ديسك. عمليه الهارد ديسك باش نديروا عمليه تقسيم، لكي نقوم بعمليه تقسيم الهارد ديسك فقط اقوم باختيار الهارد ديسك الذي اود، فقط اختيار الهارد ديسك الذي اود، ثم اذهب مباشره الى موف وريسايز واقوم بتحديد الحجم الذي اود باش يبان لنا. فقط تحديد الحجم، والحجم يظهر لنا فقط هنا، فقط هنا. ممكن اقوم بعمليه فقط اقوم بهذه العمليه هكذا فقط، واقوم بعمليه ضغط على اوكي. ثم هذه المرحله مهمه، اقوم بالضغط على هذا لانه اصبح غير مقسم، ثم اذهب الى كريت واضغط على اوكي. اذا لدي هذا ديسك هذا الهارد ديسك مقسم على قسمين. القسم الاول به 69 جيجا بايت، والقسم الثاني به 80 جيجا بايت. ولكي اقوم بعمليه تفعيل التغييرات التي قمت بها فقط اضغط على ابلي، ثم اضغط على يس، ثم اقوم بعمليه اعاده تشغيل البرنامج، ثم اكون بهذا الشكل انتهيت الشرح. والى شرح قادم ان شاء الله. كان معكم مصطفى المداوي عضو فريق تيم سوفت، والى اللقاء.